رسالة لايمان خليف؟ ايمان خليف، دموعك اللي بكيتيهم راهم غاليين علينا، هذوك راهم دموع تحدي وصمود، وان شاء الله الجزائر كاع راهي معاك وتشرفينا بالميداليه الذهبية ال deuxième ان شاء الله بقدره السميع العليم، وشكرا.